على سلامتكم يا جماعة، شنو أحوالكم؟ إن شاء الله كلكم بخير وفرحانين وفي صحة جيدة. اليوم إن شاء الله باش نعمل معاكم بانكيك ساهل وخفيف، أهم حاجة يكون بنين ويعجب العائلة الكل. بالنسبة للمقادير هاكم تشوفوا قاعدة نوري فيكم. خذيت كاس فرينة، كاس حليب، خذيت عسل باش نعوض بيه السكر، قرصة ملح، كعيب عظم، شوية baking powder، خميرة متاع حلو. اول حاجة بديت بها حطيت مغرفه صغيرة baking powder وحطيت معاهم قرصة ملح. به الملح باش معناها يخرج يعزز النكهة متاع الوصفه. نزيدهم كعيب عظم ونركضهم. إذا كان كنتوا أول مرة تشاهدوا القناة متاعي نتمنى تشرفوني وتشتركوا عندي وتضغطوا على الجرس اللي فوق هذاك باش يوصل لكم أي فيديو جديد نهبطوا يخلط لكم بإذن الله وتتفرجوا فيه وتعطوني رايكم، خاطر رايكم يهمني برشا. توا كيما تشوفوا حطيت شطر كاس حليب وقاعدة نحط في مغيرفتين زيت زيتونة. الحليب باش نقعد نتبع حتىش نخلط للقوام اللي نحب عليه أنا. هايكا وصفة ما تفوتش كاس حليب وأقل. كويس فرينة، ما عناش سكر، هاكا نستعملوا العسل. اولا حاجة صحية ومفيدة لصغيراتنا، وثانيا يبدا مش متوفر عندك السكر عادي معناها تستعمل العسل، تستعمل دبس التمر، دبس الرمان، معناها اي حاجة. تدخل على اليوتيوب وتشوف باش تعوض بها السكر. بالنسبة للناس اللي ما عندهمش معناها فما انقطاع ولا كميات قليلة في السكر. وهذا هي العسل، شوفوا ما شاء الله، وصفة سهلة تصلح لفطور الصباح وللعشوية وياكلوها لك بإذن الله وتعجبهم. نقعدوا نخلطوا. astuce من les astuces نتاع البانكيك، معناها لما تخلط المقادير تمتزج في بعضها تجيك الوصفة ناجحة. ونقعد نزيد في الحليب بشوية. هاكا كاس فرينة ما زدتش عليه. نقعدوا نخلطوا حتىش نوصلوا للقوام اللي نحبوا عليه. ما حطيتش فيه زبدة، حطيت زيت زيتونة باش تكون وصفة معناها مفيدة أكثر بحول الله. وتوا سخنت ال plaque متاعي، هاكم تشوفوا سخنتها على الاخر، دهنتها بشوية زبدة. بعد نبدأ نحط في الكعيبات متاع البانكيك متاعي. شوفوا هكا الفقاقية هذيك بدات تطلع، نحنا نقلبوها على الشيرة الأخرى، الجهة الأخرى معناها. صدقوني ما تاخذش منك برشا وقت. تبعوا الوصفة بالمكونات والمقادير اللي قلت لكم عليهم، إن شاء الله تنجح لكم الوصفة. texture متاعو تجي كيما نحبها أنا، وكاللون الذهبي ما شاء الله. نودكم وما نشهيكم. وهذا البانكيك متاعنا حضر، شوفوا كاللون ما شاء الله والبنة والريحة ما نحكي لكمش. حطيت عليه هذا، حطيت عليه معناها sirop، زينته بشوية sirop light. كل واحد كيما هاكا ال sirop كيفاش يحب، وفما شكون يحب النوتيلا. بالنسبة لهذوما عملت كعيبات صغار mini pancakes وزينتهم باش نحط فيهم تشوفوني العسل. نجم ما تحط فيهم حتى شيء، تقدمهم هكاكا خاطر déjà هو فيهم العسل من داخل، معناه c'est pas la peine باش تزيدهم حاجة حلوة. وهكا كانت وصفتنا، ان شاء الله تعجبكم وتنال رضاكم. ما تنسونيش في ال like والاشتراك ومساجاتكم، تكتبوا لي رايكم. بارك الله فيكم الناس الكل، بسلامه.